Brahim Irban يتقبض عليكم exclusivement sur www.irbans.com. Irban Irban. راك تسمع فيا اخويا؟ oui، راني نسمع انا. لقيت l'annonce تاعكم في الانترنت. وما هي خو؟ تاع les DJ. oui، نعم. justement انا parce que DJ. الله يبارك. بارك فيك، قلت كاش ما enfin si vous recrutez انتوما تاني des DJ. شوف خو، pour le recrutement هكذا. نعم. pour le moment ما نسحقوش، parce que علاش؟ هذيك l'annonce كي درناها عيطونا وكاين ناس راهم يستناو باش يخدموا. يا خو، عندك matériel ولا وشنو؟ ماشي تما عندي la voix، même la voix تاني، تما l'animation، تما ما عطيت لي في l'animation، تما نعرف n'animer. صافي، عندك matériel؟ عندي matériel، عندي كلش. يكون عندنا les fêtes هكذا بدير نعيطوا لك انت معروف شوية ولا؟ لا لا لا، معروف شويه، تما عندي شوية شهره. شنو animer، تحب ندير لك un extrait à peu près هكذا باش تعرف؟ oui ما Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue chez votre DJ préféré. Allez. مليحة صافي. بزاف fort. اه، عجبتك؟ بزاف fort. شوف، l'essentiel عندك un numéro téléphone ولا sinon تعاود لنا غدوه ان شاء الله ولا ونشوف كيفاش نديرو. بصح عباك انا واش يسموني، واش من DJ؟ je sais pas. DJ اربان. DJ اربان، اربان، اربان. اه والله. non، فهمني، كاين اربان وكاين دي جي، كل واحد واش يسمي روحو. لا لا، زعما DJ اربان. c'est le nom de DJ اربان، parce que نسمع هذيك اللي animer les voix منا اربان اربان هذاك. اه، وانا DJ اربان، la sélection ce soir. parce que انت خاطيك مع اربان، parce que انا شخو والله غير مانيش داخل في ال domaine تاع la musique. Mais كاينه حاجه، كاين هذاك اربان اربان هذاك وكاين انت دي جي اربان هكذا. اه والله، بصح شنو، كاينه حاجه، هذاك دي جي، انا دي جي اربان وهذاك اربان اربان، كيف كيف، انا وياه كيف كيف. كيفاش كيف كيف؟ تسمى انا هو اربان اربان. ابراهيم هكذا. voilà، وراك juste في جيل فاهم خويا. الله يبارك. La sélection, allez. يا خويا الله يبارك. Exclusivement sur www.irbans.com. Irban, Irban. Daniel spotkała się z szerokim odgłosem w Stanach.